السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبتي وحبايبي طلبة تانية ثانوي، وحلقة جديدة في مراجعة مادة البيولوجي وبرنامج أستاذ على الهوى. ويا رب تكونوا بصحة وبخير، وانتوا ناس طبعا علماء المستقبل إن شاء الله، واحنا محتاجينكم فعلا تبقوا علماء، وخصوصا في مادة البيولوجي بعد طبعا ما فيروس كورونا هجم على الكرة الأرضية. وعلى فكرة كل العلماء دلوقتي إن شاء الله شغالين وسهرانين الليالي عشان يكتشفوا طبعا العلاج لفيروس كورونا. واحنا عارفين ان قيمة المواد العلمية في اكتشاف العلاجات واكتشاف الحضارة الإنسانية. طبعا في 3 مواد علمية بتدرسوهم بتوع علمي، يعني بنعتمد عليهم في اكتشاف دواء للكورونا. ايه هو؟ البيولوجي طبعا اول حاجة عشان بيدرس الفيروس والتركيب بتاعه. بتوع الكيمستري شغالين معانا عشان يدرسوا الكيميكال ستراكشر والمواد الكيميائيه اللي بتاثر على الفيروس وتقدر تقضي عليه. وبتوع الفيزيكس كتر خيرهم طبعا بيخترعوا لنا الالكترون مايكروسكوب. وده لولا بتوع الفيزيكس طبعا احنا بنعترف بفضل الفيزيكس والكيمستري على ماده البيولوجي. وربنا يا رب يوفقهم للحصول على العلاج، وربنا ينقذ الكرة الأرضية من الفيروس. وأنا عندي كلمة سر عايز أقولها بتقضي على الفيروس بس مش جوه الإنسان. كلمة السر دي هقولها أهو، هي الصابون. الصابون يا أولاد مهم جدا، وغسيل الإيد وغسيل الأسطح بالصابون. اكتشفنا إن الصابون ده بيدوب الأوتر كوت بتاع الفيروس وبيمسك الفيروس يبهدله، بس بره جسم الكائن الحي. فالصابون ده يعتبر السوبرمان اللي هيقضي لنا على الفيروس اوت اوف يور بادي. لكن جوه جسمك احنا بنعتمد على المناعه، فلازم تناموا كويس وتبعدوا عن الاشعاعات وتاكلوا اكل هيلثي طبعا. وربنا يوفقكم ان شاء الله، وندرس ماده البيولوجي بحب كده عشان تطلعوا باذن الله ان ربنا اراد كده علماء متميزين باذن الله. يلا كده نبدا المراجعه بتاعتنا مع السؤال الاولاني. بص كده مع بعض. السؤال الأولاني بيقول The following organs are from excretory organs except the. The following organs are from excretory organs except the. عندنا دلوقتي 4 صور قدامنا ل4 organs في جسمك. Number 1 واضح قوي on the right side which is the skin. أهو السكين is considered excretory organ زي ما درسنا because it excretes what؟ تمام، excrete sweat. Number 2 اللungs. اللungs is considered lung is considered excretory organ because it excretes water vapor and carbon dioxide gas. برافو عليكم. What about the liver? الليفر is an important excretory organ، وعرفنا دور الليفر في الاكسكريشن كتير جدا. الليفر ده يعني ما يقدرش الإنسان يعيش من غيره، ومهم جدا في عملية الإكسكريشن. The fourth one is what? Is anus. خدنا إن الإينس هي the last opening on the digestive system بتاع الإنسان from which feces get out. وعملية الديفيكيشن is not considered excretion. يبقى الإينس ده is not related to excretion at all. يبقى تعال نفكر كده في الرايت انسر. The following organs are from the excretory organs except السكن، lungs, liver or anus. تمام، برافو. يبقى the right answer is what? Is anus. يبقى the right answer بتاعتي الانس is not considered excretory organ. The next one uric acid. uric acid انا نفسي كده كراجل كبير في السن اخاف من الكلمه دي. uric acid معروف ان اللي بياكلوا بروتينز كتير وبالذات مش الشباب واللي ما بيلعبوش رياضه بيبقى عندهم يقعد يشتكي بقى جد يقول انا رايح اعمل تحليل لليوريك اسيد. اليوريك اسيد comes from what؟ يلا كده نقرا السؤال. Uric acid is produced from the degeneration of مين الفود اللي احنا بناكله؟ الويست برودكتس بتاعته هتبقى يوريك اسيدز. يا ترى فاتي سبستانسز الفاتس والدهون، يا ترى بروتين سبستانسز or carbohydrates or all the previous. يا ترى كل الفود اللي بناكله بيدي يوريك اسيد؟ طبعا احنا عارفين البروتينز هي اللي الميتابوليزم بتاعها inside the cell يديني اليوريك اسيد. يبقى so the right answer will be protein substance. The next one number 3 if the average of urine. شكله كده هيديني بروبلم ومسألة في البيولوجي. ايوه عادي جدا. الطريقة الجديدة يا اولاد في الأسئلة هي طريقة الفهم، ونتمنى ان احنا
ما نقولش ان البيولوجي ماده حفظ. البيولوجي اي ماده علميه هي فيها طبعا جزء كبير من الفهم. If the average of urine amount that is excreted by a man in one day is 700 cubic centimeters, so the average of sweat amount in this day will be space cubic centimeter. ده عايزني احسب حسبه كده. بيقول لي ايه؟ الافريج of urine amount that is excreted by a man in one day is 700 cubic centimeter. هو مش عايز بقى كميه اليورين، هو عايز كميه السويت اللي هتخرج من الانسان ده في اليوم الواحد. اعتمد على ايه بقى؟ في انفورميشن موجوده في الفيرست تيرم ممكن استخدمها، وفي انفورميشن تانية موجوده في السكند تيرم. يبقى انا ممكن استخدم المعلومات بتاع الفيرست تيرم والسكند تيرم تو سولف ذيس بروبلم. يلا كده نعمل ريفيجن مع بعض. انا طبعا عندي اللنجز، واللنجز دي خدناها في الفيرست تيرم. it excretes about nearly 500 cubic centimeters of water vapor per day. نمبر 2 عندي السكان، والسكان بيعمل sweating. نمبر 3 عندي التو كيدنيز او اليورينري سيستم بيطلع يورين. يبقى انا عندي water vapor comes out from the lung, sweat comes out from the skin, and urine comes out from your urinary system. يبقى كده الميه بتخرج من 3 حاجات. انا واخد ان الووتر فيبر which comes out from the lung is 500 cubic centimeter. وخدنا انفورميشن تانية بتقول ان التوتال amount of water lost from your body in one day is 2500. اذا كان اللانجز بتطلع 500 كوبيك سنتيمتر، يبقى بقيه الميه هتبقى كام؟ 2000 كيوبيك سنتيمتر. ال 2000 دول متوزعين بين السويت واليورين. هو في البروبلم مديني ان اليورين 700، يبقى عشان اجيب السويت اماونت اعمل ايه؟ يبقى 2000 minus 700. يبقى الرايت انسر برافو will be number C. 1300 cubic centimeter of sweat will get out of this person per day. The second one, the excretory substances are filtered from the blood by the artificial kidney. نفتكر مع بعض الارتفيشال كدني ومعالجة الكدني فيلر. Depending on what phenomenon. Depending on what phenomenon. يعني السؤال بيقول لي الاكسكريتوري substances which are filtered inside the device of artificial kidney. Depending on what phenomenon. خدنا ان الفينومينون اللي بتساعد على التخلص من الويستس من البيشنت الموجوده في البلاد بتاع البيشنت هي الديفيوجن. الديفيوجن دي فينومينون بتساعد ان البلاد بتاع البيشنت في الجهاز بتاع الارتفيشال كيدني get rid of its wastes. يبقى الرايت انسر will be تمام الديفيوجن. طبعا الاسموزس ما تنفعش، السلكتيف بريميابيليتي عايزه ليفنج اورجانيزم، الاكتيف ترانسبورت عايزه انرجي وعايزه ليفنج اورجانيزم. but الارتفيشال كيدني ديفايس doesn't depend on energy but depends on diffusion. The next one, which of the following parts elongates their cells؟ اسئله بقى الاوكسنز والبلانت، وكتير منكم بيستصعب اسئله البلانت، لكن لو قدر يفهم البلانت كويس هيبقى ان شاء الله كويس في كل اسئله البلانتس، ويقدر يقفل كمان اسئله البلانتس. Which of the following parts elongates their cells due to the decrease of auxins concentration؟ خد بالك من كلمه decrease. تاني السؤال بيقول لي which of the following parts elongates their cells due to the decrease of auxins concentration، نتيجة لقلة الأوكسنز. طبعا فاكرين what's auxins. What are the auxins؟ الأوكسنز هي plant hormones secreted from the tip of the stem and root، وبتشجع وبتعمل stimulation للسيلز to elongate and make cell division. ده اللي خدناه عن الأوكسنز، وعرفنا ان الاوكسين سكريتد من التيب اوف ذا ستيم اند تيب اوف ذا روت. السؤال ده عشان يتفهم، وكلمه ديكريس دي كلمه مؤثره طبعا في الاجابه. تعالى كده نشوف الرسمه دي هتوضح لنا how to find out the answer of this question. على الليفت سايد بتاعي في ستيم زي ما احنا شايفين exposed to sunlight. طبعا الاوكسينز هتعمل accumulation في الدارك سايد وتبعد عن اللايت سايد، واحنا قلنا ان الاوكسينز بتكره اللايت، بتروح للدارك سايد وتبقى هاي كونسنتريشن، وتبقى في اللايتد سايد لو كونسنتريشن. الرسمه اللي على ايدينا اليمين on the right side بتوضح
root is put in horizontal position. root is put in horizontal position. واضح قوي من الفيجر ان الاوكسنز accumulate on the lower part of the root. عشان كده الاوكسنز بتنزل ناحيه الجرافيتي. قلنا ان الاوكسنز بتحب الجرافيتي. The third one, the figure which is located below, الفيجر اللي تحت اللي انتوا شايفينه ده, the root exposed to water from one direction. عرفنا ان الاوكسنز بتحب الميه او بتحب الووتر. يبقى الاوكسنز بتكره اللايت وبتحب الووتر وبتحب طبعا الجرافيتي. تركيز الاوكسنز ده والكونسنتريشن بتاع الاوكسنز ده affect the elongation rate of the stem and the root. مين فاكر؟ if the oxen concentration in the stem, it will increase the elongation rate of these cells. طب if the oxen concentration in the root cells, في الروت سيلز يا اولاد كان العكس. الاوكسنز concentration لو زاد في الروت سيلز يعمل inhibition للجروث ويعمل inhibition للالونجيشن. Let's go back to the question to find out the answer. بص كده معانا كده فهمت ازاي اجاوب السؤال. Which of the following parties elongates their cells due to the decrease of oxygen concentration? مين اللي السيلز بتاعته هتكبر لما الكونسنتريشن بتاع الاوكسجين يقل؟ The side of stem facing the light. The side of stem facing the light. السايد بتاع الستيم اللي facing the light فعلا الاوكسجين بتاعته بتعمل decrease بس ما بيعملش elongation. The side of the root facing the water. The side of the root facing the water بيبقى high concentration of oxygen. تمام؟ هو هنا في المسألة بيقول لي decrease. The upper side of the root in horizontal position. The upper side of the root in horizontal position. The lower side of the stem in horizontal position. مين في دول؟ الأوكسنز decrease وتعمل elongation. واضح قوي إن المسألة والإجابة هتبقى root. لأن الديكريز أوكسنز يعمل elongation يبقى اختار على طول اختار الروت مش الستم. يبقى C, the upper side of the root in horizontal position is the right answer. Number 6. Some plants get rid of the excess calcium. Some plants get rid of the excess calcium by its. احنا خدنا سؤال قبل كده يا اولاد بيقول what will happen if a plant is cultivated in a soil rich in calcium. ايه اللي يحصل لو plant cultivated in a soil rich in calcium؟ طبعا الكالسيوم will diffuse to inside the plant ويخش البلانت ببيج amount عن طريق الديفيوجن. واحنا عارفين ان الكالسيوم very important for the plant but the excess calcium may harm the plant. عشان كده لازم البلانت اللي is cultivated in a soil rich in calcium يعمل getting rid للexcess calcium. How does the plant gets rid of excess calcium؟ أنا موجود دلوقتي صورة قدامنا صورة ليف. ده الليف دي يعني شوف أنا بعتبرها يعني باكيت اوف تراش. باكيت اوف تراش للبلانت. بنلاحظ جدا في الأشجار إن some leaves fall down daily. بتقع أوراق كتير من الشجرة كل يوم. تخيل بقى إن الورقة دي تراش باكيت. تراش باكيت بيتخلص بيها البلانت من الويست برودكتس بتاعته. لما تقع تاخد الويست برودكتس والتراش معاها. عشان كده نقرا كده الإجابات. يا ترى الإكسس كالسيوم هنتخلص منه إزاي؟ بالأناليسيس، بالديسولفينج، بالفلتريشن، بالأكيوميليشن in the leaves which are finally shed. تمام كده برافو عليكم. good for you. accumulation in the leaves which are finally shed is the right answer. The next one شكل كده هنتكلم عن النفرون والجلوميريولس والبومنز كابسول. Number 7 بيقول لي which of the following substances is or are found in the renal filtrate and not found in the sweat. سؤال عايز تفكير شوية. بيقول لي which of the following substances is or are يعني ممكن تكون one substance or more found in the renal filtrate and not found in sweat. فكر كده ايه اللي موجود في اليورين ومش موجود في السويت من الفور different substances اللي قدامنا دول. نمسك البروتينز. يا ترى البروتينز found in urine؟ طبعا لا. because البروتينز زي ما احنا شايفين ما بيحصلوش اصلا فلتريشن من الجلوميريلس وما بيخشش في البومنز كابسول عشان يخرج مع اليورين. البروتينز زي ما احنا خدنا big sized molecules cannot be filtrated. طب اليوريا؟ اليوريا طبعا اكيد ده
مين كومبوننت اوف يورين. اليوريا موجوده في اليورين وموجوده كمان في السويت، بس في اليورين with big amount لكن في السويت with very little amount زي ما درسنا. يبقى اليوريا is found في اليورين والسويت. What about mineral salts؟ المينرال salts برضو موجودة في اليورين والسويت. How about glucose؟ الجلوكوز ده السكر بتاعنا اللي المفروض ما يخرجش مع اليورين. لو في healthy person المفروض اليورين ما يبقاش فيه جلوكوز، تمام؟ إلا إذا كان في disturbance شوية أو diabetic person يبقى اليورين may contain glucose. طب السويت never contain glucose، عمر ابدا السويت ما يبقى فيه جلوكوز. يبقى الرايت انسر ويل بي وات؟ مين في الفور كومبوننتس دول يا اولاد مش هيبقى موجود في السويت؟ مين؟ البروتين لا موجود في اليورين ولا في السويت. اليوريا found in the urine and also found in the sweat. المينرال سولز موجوده في اليورين والسويت but الجلوكوز cannot be found in sweat at all. يبقى الرايت انسر will be glucose. Number 8. All these are functions of liver except. يا سلام على دور الليفر وعظمة الليفر. الليفر ده مهم جدا. الليفر فيه more than 100 functions يا جماعة في جسم الإنسان. يبقى الليفر ده وظائفه كتير جدا، واحنا درسنا 5 or 6 functions من الليفر، لكن هو ليه functions كتير جدا احنا لسه ما درسناهاش. يبقى all these are functions of the liver except. بص كده، الليفر has many functions. نقرا الفانكشنز ونطلع كلمه except دي لازم ناخد بالنا منها جدا. يا ترى الليفر supplies quick energy to the baby or to the body by releasing sugar into the blood. تاني، supplies quick energy to the body by releasing sugar into the blood. اكيد حد فيكم هيقول yes. الليفر has this function. ليه بقى؟ احنا عرفنا ان الليفر stores glycogen، والجلايكوجين ده بيتحول لجلوكوز in the time of need. in the time of need انا بستخدم الجلايكوجين اللي في الليفر. يبقى الليفر من ضمن الفانكشن بتاعته انه بيدي انرجي للجسم عن طريق الجلايكوجين. نمبر بي، detoxifies alcohol and poisons. detoxifies alcohol and poisons بيخلصنا من التوكسيك سابستنس. طبعا خدنا ان في فانكشن للليفر اللي بيحول التوكسيك سابستنسز into less toxic or non-toxic. يبقى نمبر بي تعتبر فانكشن من الليفر. نمبر سي، stores vitamins and minerals. stores vitamins and minerals. فعلا الليفر يعتبر ستور هاوس للفيتامينز والمينرالز اللي بياخدها الانسان زياده. نمبر دي، excretes urea out of the body. شكل نمبر دي هي الرايت انسر. ليه بقى؟ مع ان الليفر يا اولاد هو اللي ميد اب يوريا، هو اللي بيصنع اليوريا لما بيحول الاكسس امينو اسيدز ليوريا في عمليه درسناها اسمها دي امينيشن. مع انه هو مصنع اليوريا لكن ما بيقدرش يخرج اليوريا من الجسم، بيبعت اليوريا للكدني، والكدني هي اللي بتقوم بدور الاكسكريشن اوف يوريا. يبقى نمبر دي هو بيخدعني في السؤال، هو بيكون اليوريا لكن ما بيخرجهاش. يبقى except دي excretes urea out of the body. دي الفانكشن طبعا بتاعت الكدني مش بتاعت الليفر. تمام؟ يبقى the next one number 9. ده نرجع تاني للأوكسنز ونرجع تاني للبلانت. The diagram shows the 3 plant shoots were treated with gelatin piece or mica sheet in an experiment. The diagram shows the 3 plant shoots were treated. Which of the shoots would grow toward the light؟ مين من البلانت ستيمز دول هينمو ويروح ناحية اللايت؟ يلا كده نبص كده الاكسبيرمنت. واضح قوي ان في 3 figures قدامي. الفيجر which is found on the left side ده عبارة عن seedling وبلاميول or young stem ما عملناش فيه اي حاجة خالص وسيبناه exposed to light from one direction. اكيد الستيم نمبر 1 اللي محطوط تحته يعني لتر صغير كده اسمه اكس، ده لو اتعرض لللايت الاوكسنز will be secreted وهيحصل elongation للسيلز وهيعمل طبعا فوتوتروبيزم، واحنا عرفنا ان الستيم بوزيتيف فوتوتروبيزم. نيجي للفيجر in the middle نمبر 2. واضح ان الستيم بلاميول او البلاميول او اليونج ستيم التيب بتاعته اسكت،
وعملنا separation بين التب of this stem or this young stem and the rest of the stem with agar jelly piece. ايه الايجر جيلي بيس دي؟ حته جيلاتين كده او جيلي فصلنا بيها التب بتاعت الستم عن بقيه الستم. ومعروف ان الايجر جيلي بيس دي allow the diffusion or allow passing of oxygens downward. يا ترى لو الفيجر in the middle او الفيجر نمبر 2 اللي مكتوب تحته لتر واي ده exposed to light from the right side يا ترى هيعمل تروبيزم؟ واضح قوي ان التب لما تعمل سكريشن للاوكسنز الاوكسنز كان باس ثرو ذا ايجر جيلي تو داونورد وهتشجع السيلز انها تعمل الونجيشن وكأن الجيلي ده مش موجود لانه بيساهم في الديفيوجن او بيساعد في الديفيوجن وهيحصل طبعا فوتوتروبيزم للفيجر نمبر واي. نيجي لللاست فيجر اللي هو نمبر زي اور زد. احنا عاملين سيبريشن between the tip of the young stem and the rest of the stem with a mica sheet or a metal foil. معروف ان الميتال فويل cannot pass oxygens through لانه مش بورز والاوكسينز ما تقدرش تعدي من المايكا شيت او الفايل. لما نعرض السيدلينج لللايت يا ترى هيحصل فوتوتروبيزم ولا لا؟ واضح قوي ان المايكا شيت will not allow the oxygen to pass through فمش هيحصل elongation ومش هيحصل فوتوتروبيزم. يبقى انا عندي two figures X and Y only هم اللي هيستجيبوا ويعملوا فوتوتروبيزم. يبقى الرايت انسر بص كده معايا نمبر A X only، نمبر B X and Y، نمبر C X and Z، نمبر D X Y and Z. يا ترى الثلاثة؟ طبعا أكيد زي بعد ما شرحنا يبقى الرايت انسر will be B X and Y. The next one رجعنا تاني للنفرون والنفرون فيري امبورتنت واكيد هتيجي سيره النفرون في الامتحان. ركز بقى في السؤال ده سؤال فهم، سؤال جديد مديني فيه جيفن ودايما اكيد في بعض الاسئله في الامتحان هيديني شويه كده حاجات ما خدتهاش في الستودنت بوك بس مش مشكله هيساعدني في الاجابات انه يديني جيفن ويديني انفورميشن مكتوبه قدامي اقدر استخدمها في حل السؤال. يبقى السؤال نمبر 10 نقراه كده بالراحه كيرفولي. The afferent arteriole is bigger in diameter than the efferent arteriole. This causes what? بص كده على الفيجر قدامي دي البومانز كابسول وادي الجلوميريولس وادي الافرنت ارتريول وادي الافرنت ارتريول ونلاحظ ان الافرنت coming with the blood والافرنت خارج منه البلد ونلاحظ الديامتر between الافرنت والافرنت كله. بص معايا كده كيرفلي للديامتر بتاع الافرنت ارتريول اللي داخل ببلاد على الجلوميريولس. واضح قوي انه بيج دايمتر والارتريول هنا واسع. طب بص كده على الافرنت ارتريول اللي خارج من الجلوميريولس ايه ده نارو وضيق. نفتكر كده ونستعين بقى بعلم الفيزيكس ودراستكم في الفيزياء. خدنا سنتنس كده في الفيزياء بتقول ان البريشر inversely proportional with the surface area. When the surface area decreases the pressure increases and vice versa. خدنا الكلام ده في الفيزيكس. احنا قلنا ان البيولوجي من غير فيزيكس وكيمستري ولا حاجه. انا بعترف اهو ان البيولوجي بيستعين بعلم الفيزيكس والكيمستري لاكتشاف طبعا جسم الانسان وجسم الكائنات الحيه والاسرار بتاعته. بص كده للاجابات. ايه اللي يحصل لما الافرنت ارتريول يبقى بيج ان اتس دايمتر والافرنت ارتريول يبقى نارو ان اتس دايمتر؟ لما البلاد يخش من بيج دايمتر لنارو دايمتر يحصل ايه للبلاد بريشر جوه الجلوميريولس؟ برافو، انا كده حاسس ان في حد بيجاوب ان البلاد بريشر في الجلوميريولس ويل انكريس، وانا يهمني ان البلاد بريشر في الجلوميريولس يزيد عشان ده هيزود عمليه الديفيوجن. يلا بقى نقرا الاجابات. The blood in the glomerulus is under high pressure. Under high pressure شكل الرايت انسر هتبقى ايه؟ بس نقرا طبعا الباقي. نمبر بي the amount of blood that enters the glomerulus will increase. كم الدم no relation between the amount of blood and the diameter of the afferent and efferent arterioles. The blood in the glomerulus is under low pressure. ده عكس الانسر خالص. نمبر دي the decrease in the speed of diffusion process. دي برضو العكس. ده بالعكس
ده لما البلود بريشر انكريسز في الجلوميريولس هيزود عمليه الديفيوجن ويزود عمليه الفلتريشن زي ما درسنا. So the right answer will be the blood in the glomerulus will the blood pressure in the glomerulus will increase. The next one number 11 سؤال برضو غريب شويه وسؤال جديد. If the iron content of the blood wasn't controlled by the kidney. دي حاجة ما خدناهاش في الستودنت بوك. تعالى كده نتخيل ايه اللي يحصل، لكن دي بتربط السؤال ده بيربط بين الفيرست تيرم والسكند تيرم. If the iron content of the blood wasn't controlled by the kidney, what will happen؟ يعني ايه؟ تعالى كده نحلل الجيفن اللي مديهوني ده. معروف ان البلاد when the blood goes and enter the kidney بيحصل filtration للاكسس اينز او الاكسس mineral salts. طب افرض ان البلاد goes into the kidney and goes out of the kidney without filtration of excess salts وخرج البلاد من الكدني بشويه املاح. What will happen؟ معروف ان البلاد ده circulatory system وبيلف على البادي سيلز كلها. ده يا جماعه البلاد ده هو وسيله النقل في الجسم. لما البلاد يلف على السيلز بتاعت جسمك ومليان مينرال سولت زياده هيحصل ايه؟ الاسموتيك بريشر بتاع البلاد هيزيد وكم السالتس هيزيد. وده يعمل ايه؟ بدل ما البلاد gives water او gives enough amount of water to the cells which is necessary for vital process هيدي little amount او حتى ياخد water من السيلز. بص كده معايا في الفيجر ده، دي cell of your body. لازم السيل contains a suitable amount of water to do its vital processes. لما السيل water content يقل والبلاد يدي less amount of water للسيل، ايه اللي يحصل؟ بسبب الهاي اسموتيك بريشر وبسبب الملح اللي جوه البلاد كم الووتر اللي هيخش السيل يقل، فده يعمل هارمس في السيل ويخليها كمان شرينك ويخليها ما تعملش الفيتال بروسيسز. تعالى كده نشوف. water amount in the urine will decrease. بالعكس ده الووتر اماونت ويل انكريز لان البلاد هيبقى مليان ووتر. نمبر بي يوريا اماونت اوف يورين ويل انكريز. نو ريليشن. نمبر سي too little water would be drawn into the cells which would damage the cells. I think it is the right answer. يعني دي فعلا الإجابة إن كم الووتر which enters the cell will decrease فيحصل damage للسيل. نمبر دي no effect. يبقى الرايت انسر هتبقى أكيد سي the little too little water would be drawn into the cells which would damage the cells. واضح قوي ان السؤال ده سؤال فهم بيربط بين الفيرست تيرم والسكند تيرم. مش عايز حفظ خالص، ممكن اجيب المعلومات من الستودنت بوك واستخدمها في الاجابه زي ما اتعلمنا. نمبر 12 in glutation phenomenon water exists on the leaf surface through the. خد بالك بقى احنا عملنا كومبير قبل كده في الحلقه الاولى بتاعت الريفيجن بين الجوتيشن والترانسبريشن وعرفنا ان الجوتيشن ده ليكويد ووتر وبيحصل في الايرلي مورنينج اوف ذا سبرينج ودي طريقه بيتخلص بيها البلانت من الاكسس ووتر بالذات في الايرلي مورنينج ان ذا سبرينج وبتبقى ليكويد ووتر ما تنساش. يا ترى بيخرج الجوتيشن دروبس دي منين؟ من الكيوتن which covers the leaf ولا من اللينتكلز؟ اللينتكلز احنا خدنا ان اللينتكلز دي موجوده في الوود ستيمز، ولا من الروت هير ملهاش علاقه خالص الروت هيرز، ولا من الهايداثود؟ واتس هايداثود؟ يلا كده مين يفتكر معايا واتس هايداثود؟ الهايداثود هو عباره عن one cell or more which is ruptured عباره عن سيل متقطعه على التيب اوف ذا ليف بيخرج منها الليكويد ووتر in the early morning in the spring. يبقى واضح ان الاجابه هتبقى الهايداثود. وعلى فكره الهايداثود ده ليه اسم تاني بالانجلش اسمه ووتر ستوما. يبقى الرايت انسر ويل بي الهايداثود. تمام كده. The next one number 13 which of the following statements agrees with the sensation process in the plant؟ تاني which of the following statements agrees with the sensation process in the plant؟ طبعا هنا احنا مش هنتفاجئ، احنا درسنا ان البلانت عنده سنسيشن والانيمال طبعا عنده سنسيشن. مين يقدر يجاوب ويقول يا ترى السنسيشن ديجري السنسيشن ليفل هيبقى في الانيمال
more than the plant ولا في البلانت more than the animal؟ واضح قوي ان السنسيشن في الانيمال بيبقى more than sensation degree in plant. ليه بقى؟ لان الانيمال عنده sensory organs وعنده brain وعنده nerves وعنده اعصاب فيقدر يحس. طبعا ده مش معناه ان البلانت ما بيحسش، طبعا في sensation في البلانت. مين يفكرني كده باكزامبلز للسنسيشن في البلانت؟ ايوه تمام، الميموزا بلانت عنده sensation for touch and darkness. فاكرين بيعمل touch movement وسليبنج movement؟ ده الميموزا بلانت اللي بيسموه بالعربي ايه؟ حد كده فكرني. ميموزا بلانت بيسموه الست المكسوفه او الست الايه؟ المستحيه. نمبر 2، يا ترى الميموزا بلانت بس هو اللي بيعمل سنسيشن؟ لا طبعا، all the plants make sensation. اوعى تنسى كمان الانسكتفورس، انسكتفورس بلانت، النباتات اكله الحشرات دي بتعمل سنسيشن وبتحول الورقه بتاعتها والبلانت ليف لهانتر، لمصيده، وتقدر تعمل هولدنج اب للانسكت عشان تتغذى على الانسكت. يبقى السنسيشن يعني موجود في عالم البلانتس زي ما هو موجود في عالم الانيمالز بس باقل درجه. طبعا الفوتوتروبيزم ما ننساهوش، الجيوتروبيزم ما ننساهوش، وعندنا الهيدروتروبيزم. يبقى دي امثله السنسيشن في البلانت. So let's answer this one. Sensation in plant is restricted on sometimes as mimosa plant. طبعا wrong sentence. Sensation in plant decreases when the plant structure becomes complicated. ايه ده؟ ده كلام عكس الموجود خالص. بالعكس، ده لما البلانت يبقى more developed يبقى عنده السنسيشن higher ويبقى عنده السنسيشن عالي. نمبر سي، sensation in plant depends on external and internal factors. واضح قوي ان سي هتبقى الرايت انسر لان السنسيشن بيعتمد على external factors وانترنال factors فعلا. يلا كده مين يقول لي مين الاكسترنال factors affect the plant to sense؟ ايوه تمام، اللايت، الجرافيتي والهوميديتي. اللايت والجرافيتي والهوميديتي. ولو البلانت يا اولاد ما عملش سنسيشن يبقى مش هيعمل فوتوسنس، يبقى تنتهي الحياه على سطح الارض. البلانت ده خدام البيئه، هو طباخ البيئه. انا بسميه ايرث، بلانيت ايرث كوكر، بلانيت ايرث كوكر. نمبر دي، the plant life doesn't depend on the sensation. طبعا ما فيش الكلام ده، يبقى الرايت انسر will be C. The next one 14، سؤال مهم. If the tip of outcoleoptile is separated by mica sheet. اوعى تنسى المايكا شيت والايجر جيلي بيس. المايكا شيت is a metal والمايكا شيت doesn't allow passing of oxygen. If the tip of outcoleoptile is separated by mica sheet then exposed to light. Then exposed to light. عملت كات للتب بتاع مثلا اوت بلانت ورحت فاصل التب عن بقيه البلانت بمايكا شيت والمايكا ده ميتال. وات ويل هابن ذن؟ ايه اللي هيحصل ساعتها؟ فكر معايا كده. Deuteropism occurs, phototropism occurs, A and B together, nothing occurs. واضح قوي. انا ده سؤال it's too easy to answer. ده سؤال سهل جدا وتكرر كتير ان المايكا شيت will not allow oxygens to diffuse or to pass through the plant وهتمنع طبعا اي نوع من الاستجابه او اي نوع من التروبيزم. يبقى الرايت انسر will be nothing will occur. nothing will occur. The next one number 15. رجعنا تاني للنفرون وبكرر تاني النفرون is very important to study, is very important to take care with. طبعا وانت بتذاكر خد بالك من النفرون جدا. Which of the following is reabsorbed by the active transport؟ احنا خدنا ان النفرون there are two processes take place inside the nephron. Number one ايوه كان اسمها الفلتريشن ودي بتحصل between الجلوميريولس والبومنز كابسول. نمبر 2 كانت اسمها ري ابزوربشن ودي بتحصل في الفيرست كويل تيوبيول واللوب اوف هنلي والسكند كويل تيوبيول. تعالى كده نشوف مين اللي which of the following is reabsorbed by the active transport. مين من الفور substances دول بيحصل له reabsorption بالاكتيف ترانسبورت؟ large protein molecules خدنا من شويه ان البروتين عمره ما بيحصل له اصلا فلتريشن. البروتين بيج سايزد موليكيولز زي ما درسنا، يبقى ما بيحصلوش اصلا فلتريشن عشان يحصل له ري ابزوربشن. نمبر بي جلوكوز. نمبر بي جلوكوز. واضح قوي ان الجلوكوز ده لازم
you have to keep glucose inside the body. ما ينفعش الجلوكوز يخرج مع اليورين. شكلها كده جلوكوز، بس سيبنا كده نستنى شويه بقيه الاجابات. يوريا، في ري ابزوربشن في يوريا؟ يس، في ري ابزوربشن فعلا بيحصل في النيفرون فور ليتل اماونت اوف يوريا، ليتل اماونت اوف يوريا. ريد بلاد سيلز، ريد بلاد سيلز اصلا زي البروتين بيج سايزد موليكيولز، بيج سايزد سيلز، ما بيحصلهاش اصلا فلتريشن عشان يحصل لها ري ابزوربشن. يبقى انا هستبعد تو انسرز، هستبعد الانسر A والانسر D، ويبقى كده عندي تو انسرز اكسبكتد اللي هم الجلوكوز اند يوريا. يلا كده هتختار الجلوكوز ولا اليوريا اللي هيحصل له ري ابزوربشن؟ اكيد الجلوكوز. لازم الجلوكوز ريتيرن باك تو يور بلاد عشان ما اقدرش طبعا اعيش من غير جلوكوز، واليوريا will get out. The next one, the increase in the concentration of oxygen causes what؟ واضح قوي الفيجر اللي قدامنا ده ان في بيس اوف جيلاتين محطوطه على التب اوف ذا ستيم، والبيس اوف جيلاتين دي فيها اوكسنز، يبقى الاوكسنز هتعمل ديفيوجن. واضح قوي ان الديستريبيوشن بتاع الاوكسنز هيبقى هاي كونسنتريشن اون ذا رايت سايد ولو كونسنتريشن اون ذا ليفت سايد. تعالى كده نشوف the increase in the concentration of oxygen causes what. خدنا ان اللي في الستام يزود الالونجيشن وفي الروت يقلل الالونجيشن. ناخد كده نمبر ايه، stop elongation of plant stem، wrong طبعا. more elongation of plant root cells، واضح كلمة increase، لا الانكريس بتاع الاوكسنز ما بيعملش more elongation في الروت سيلز، ده بيعمل less elongation. نمبر سي less elongation of plant stem cells، less elongation of plant stem cells، الانكريس فعلا ممكن يعمل less elongation. نمبر دي less elongation of plant root cells، يبقى الرايت انسر less elongation of plant root cells. The next one, the blood vessel that contains the least percentage of urea. least percentage of urea is. بص كده الرسمه دي بتوضح العلاقه بين السمول انتستين والليفر. مين في دول في البلاد فيسلز عنده least amount of urea؟ يا ترى الهيباتيك بورتال فين ولا الهيباتيك فين ولا الرينال فين ولا الرينال ارتري؟ خدنا ان الهيباتيك بورتال فين يحتوي على كم كبير من الامينو اسيد، كم قليل جدا من اليوريا. so the right answer will be hepatic portal vein. احنا كده يا اولاد راجعنا شويه اسئله مهمه في ماده البيولوجي لطلابتي وحبايبي تانية ثانوي، واتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ونحاول نركز في مذاكرتنا ونعتمد على طريقه الفهم، ونحاول نستخدم معلومات الكتاب في ايجاد الاجابات السليمه. وربنا يوفقكم ان شاء الله ويديكم الصحه التامه ويحميكم. واشكركم، وكان معاكم مجدي فوزي في برنامج أستاذ على الهوى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.